نشرة خاصة من المستوى الأحمر. أمطار رعدية ورياح قوية مرتقبة بعدد من مناطق المملكة. الكل شاهد فيضانات البارحة بالدار البيضاء، لذلك يجب الانتباه. فقد أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن أمطارا قوية محلية رعدية ورياحا قوية تبدأ من يومه الأربعاء إلى غاية يوم الجمعة. محليا رعدية وقوية تمتد من 110 ملم إلى غاية 130 ملم في 24 ساعة القادمة، ابتداء من الساعة 6 من يومه الأربعاء إلى غاية 6 من يوم الجمعة. عملات وتخص عملات وأقاليم طنجة والمضيق، الفنيدق، شفشاون، تطوى، العرائش، آسفي، كما تمتد للحسيمة وترودانت والحوز. وأضافت المديرية كذلك أنه ستعرف مناطق أخرى أمطارا من 50 إلى 70 ملم، وذلك بأكادير، إنزقان، شتوكايت، باها، الصويرة، شيشاوة، سيدي بن نور، الجديدة، برشيد، النواصر، الدار البيضاء، مديونة، المحمدية، بن سليمان، الصخيرة، التمارة، الرباط، سلا، الخميسات، القنيطرة، سيدي قاسم، سيدي سليمان، وزان، تاونات. لذلك يجب أخذ الحيطة والحذر، وتكون مصحوبة هذه الأمطار بتساقط البرد. وكذلك ستهب رياح قوية قد تصل إلى 120 كم في الساعة بعد يوم غد الجمعة في كل من الصويرة وشيشاوة والحوز وأزيلة وورزازات وتنغير وميدلت ورشدية وفيكيك.